Bah, c'est la nourriture en Europe. Je fais un vidéo. Fais du ouais. Vidéo. Fais du pour moi. يا سالو من والله وانت جوزيف عشان تعمل معك والله لا انا جيت من الماركه عاوزك بس ترجع لما كنت انا جبت انت في البيت بس هو دي بس يلا نور البنين ها نور الرساء ها نورو ها نورو يلا نورو تتلى توب نورو هلا لا توماتيك راب نورو روح يا عمي روح يا عمي اعوذ بالله من كلمه ثانيه